ليتوال دور من السيشيل 2-0 2-0، ثم فاز على الفريق الكونغولي ليوبار 1-0 في برازافيل و2-0 في اديس ابيبا. في المرتفعات الحبشيه ترجع كره الترجي عن طريق المباركي. المباركي حط الكره ايهاب، كره للروج، التوزيع والتحضير، كره لسعد بقير، سعد بقير، سعد بقير حلوة برشا، الهدف الاول ليلي الترجي الرياضي 1-0 عن طريق الكابيتانو خليل شمام. الله على اصفر يصبغ، الله على احمر يطبع، الله يا الترجي لما اسمك يكتب. 1-0 عن طريق الشمام، شمام والهدف الاول. قلت منذ لحظات، قلت انه الترجي يعود جمهوره انه يعملوا السيحه هذه ويناديه ويعيطوا اليه. 132 ماتش الليلة في l'Afrique وللمره 120 هجوم الترجي بدفاعاته بمتوسط ميدانه بمهاجميه يفرح جمهوره. هنا كرة سعد حلوة والتسديده 1-0 عن طريق شمام. اليوم سعد يقدم في اداء ممتاز، موجود تقريبا في كل الكرات، وذكرني ما قلته من سنة وان شاء الله يرجع لتلك الايام وقت اللي تغلق ابوابها وترعد برعوداتها وتلعج ببروقاتها، ما تلقاو كان سعد بكير يقطع بيكم الواد. الواد هي الكرة، والكرة في صورة تحذير من بقير، وبقير الشمو او الشمام، والشمام فرح شمو. 1-0 للترجي. وبالانتدابات الحاصلة اعتقد ان الترجي بدون انحياز المرشح الاول للمنافسة، في انتظار طبعا دخول المنافسين على الخط في ميركاتو ناري لكل الفرق المنافسة. تمشي كره خطيرة وفرصه الهدف الثاني، فرصة الهدف الثاني، والهدف الثاني ليه؟ الهدف الثاني للترجي عن طريق بيلو، عن طريق بلال الماجري. الماجري يسجل اول اهدافه في ماما افريكا في مرمى الحارس روبر اودونكارو. اذا تاكدت المعطيات، ترجي اهلي الزعماء في لقاء الزعامه، الوداد سان داونز في مباراة التحدي، الكبار يتحدون بعضهم في دور 8 من النار. الترجي وفي التقاليد، كره عرضية حلوة، ضربه من بقير، رجع التحضير، تهيئ البلو وبلال حط الكره والثاني الاهداف. 2-0 للترجي، 2-0 للترجي التونسي في 35 دقيقة. اللعبة انتهت يا سان جورج. اذا 2-0 للترجي الرياضي، اداء ممتاز، اداء يلزم اللاعبين يدخلوا لما لا. الهدف الثالث، الله على كرة، الله على فرصة، الهدف الثالث يضيع. الروج، الروج، الروج بعد هدف في مرمى سان جورج وثنائيه في الديديبيت، مازال نحب من عندك هدف. شوف الكره ممتازة، شوف اللفة والدور، هو اللي بداها الروج. الروج ضرب كره على القائم، يعاود يتمركز، فرصة وضيعها البدري على فكرة. كره اولى وكره ثانية في الوسط، كره للترجي التونسي، حلوة برشا الدورة، ممتاز البدري، ممتاز البدري، اداء رائع من انيس. يمشي بالكرة كوليبالي، يمشي كولي، كولي حط كره، فرصة الهدف الثالث وبكير، وفرصه الهدف الثالث ليه؟ هيثم شويني goléador، هيثم شويني الهدف الثالث. شوف روح المجموعة، شوف ال collectif وشوف ال public والجمهور فرح بهدف شويني وكانه هدف تاهل وانتصار. نعم الشويني عاد من باب كبير. هيثم شويني فقط يحتاج لجمهوره، انه جمهور الترجي يصبر وما ينبرش. استنى على هيثم الشويني بنسخة مدرب اسمه فوزي بنزرتي، الزيت والجاز ما يطلع منه. هنا الثالث، هنا ال passe، هنا الشمام ولا روعه، هنا بكير ولا احلى، وهنا الشوطه وارضيه زاحفه في الثالث. كولي يا معلم، شمام يا patron، انت يا فنان يا تكنيك الرائع. بكير يلعب الكرة للهداف، وهدف في افريقيا في اول دقائق وباللون من جديد بعد تنريفي. الهدف الثالث من هيثم الجويني، هدف الثالث للترجي والاول من هيثم الجويني بعد اكثر من عام. بأي حال يزفر، ممكن يجي الرابع، يمشي عن طريق البدري، البدري وسهولة المراوغة، رائع يا بدري، حط passe ما تضيعش يا بكير، والهدف الرابع للترجي الرياضي، الهدف الرابع عن طريق علي، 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 نورنا يا علي. طريقك يا علي، سالك يا علي. 4-0 للترجي الرياضي. اي نهاية اسبوع، اي week-end للتوانسه. 4 الافريقي، 4 لل CSS و4 لل Espérance. 12-0 على خصوم متعددة الفصول ومتعددة ومتنوعة الكره. 4-0 عن طريق المشاني. l'axial يحط كره في الشبكه، بقير ما حبتوش، المشاني مشات معاه. والرابع للترجي، يسجل بقير، يسجل بن شريفيه، يسجل مشاني.